سلام بنات، مرحبا بكم في قناة منزل زين. مرحبا بالمشتركين الجدد. إذا كان أول مرة تدخلوا للقناة نزيدوا اشتركوا، لأن هذه القناة فيها مواضيع عديدة تخص المرأة رايحة تفيدكم في حياتكم اليومية. وبيان سور ما تنسوش تشغلوا الجرس بيلحقكم كل جديد. بنات واش راكم؟ جيسبر كامل راكم لاباس. توحشتكم بزاف. جيتكم اليوم فيديو جديده وعدتكم بها في الفيديو السابق تخص الخياطه. رايحه نوري لكم اليوم كيفاه تمشي لا ماشين كودر من ا لزد. تبدو اللي ما تعرفش كامل كيفاه تخيط تقعد معايا، واللي تعرف الخياطه يعني ما تستعمل لا ماشين كودر ثاني رايحه تتعلم بالتاكيد حوايج جدد. دونك قعدوا معايا وتبعوا. اليوم راح نوريلكم كيفاه تبرونشو لا ماشين تاعكم في تريسيتي، نوريلكم ان بو بتي بو شنو فيها كامل لا ماشين، نوريلكم كيفاه ديروا البوبيناج تاع البوبيناج تاع لا كانيت اللي هي نورمالمون تجي هنايا لا كانيت مي نديروا لها البوبيناج تاعها هنا. نوريلكم كيفاه تلصقوا الخيط ديروا لونفيلاج دو فيل سوبيريور تما تاع الفوق، الخيط تاع الفوق كيفاه تلصقوه، ونوريكم لونفيلاج دو فيل انفيريور اللي هو لو فيل تاع تحت اللي لاصق في لاكانيت كان حتى يطلع الفوق. دونك نبدا ديجا باش نبرونشو لا ماشين ا كودر نتاعنا. كيما راكم تشوفوا انا لا ماشين ا كودر تاعي دونك فيها كابل واحد. لا ماشين ا كودر اللي كانت عندي قبل كان عندها دو كابل، كاين كابل تاع لا بيدال وكاين كابل اللي تبرونشو في التريسيتي. هذا شغل سيكتور كان عندي افون. دونك هاد الماشينه كيما شفتوا قلت لكم فيها لي دو كابل شغل لاصقين في سماه واحد. دونك فوالا تبرونشو اول حاجه هذه، ومن بعدها تبرونشو التريسيتي تاعكم ومن بعدها تشعلوا اب لا ماشين تاعكم. نورمالمون كي تشعلوا لا ماشين كاينه واحد لا لامب هنايا تشعل، صافي دير كو لا ماشين تاعكم تقدروا تخدموا بها. بغيت نوريها لكم. هذايا البواتيي كاع نورمالمون لي ماشين هذونا بورتاتيف فيهم هاد لو جونغ دو بواتيي. نحوه فوالا ومن بعدك تفتحوا. كي تفتحوا هنايا واش تصيبوا هذه هي لا كانيت. دونك هنايا اللي ديروا فيه لا كانيت هذايا، وهذه دونك كيما شفتوا الابره الفوقانيه مع الخيط. فوالا دونك درك نوري لكم كي تعودوا تخيطوا شوفوا واش يصرا. لا هذيك ليغوي اللي من الفوق الخيط تدخل الداخل في لاكانيت وتخرج، كاين واحد لي كرو هكذا شغل جايين كي السنان هكذا يوخروا ويقدموا لو تيسو. دونك واش هاد الحكايه هذه كيفاه حتى تمشي. درك نوري لكم واحد يعني اون انيماسيون كيفاه حتى الماشينه تخيط. دونك هنا كيما راكم تشوفوا هاد الانيماسيون اللي نوريها لكم في التليفون تاعي. دونك واش تشوفوا بلي راهي هنايا هكا. شوفوا هاي الابره تاعنا راهي تدخل، ومن بعد هاد الكروشي هذا يرفد الخيط يدوروا يدخلوا في لاكانيت ويجبد هذاك الخيط. دونك يعقدوا. راكم تشوفوا هذه هي كيفاه تمشي لا ماشين ا كودر. عندكم الخيط الفوقاني، الخيط هذايا الفوقاني والخيط التحتاني يتربطوا فوالا يتعقد عليه ومن بعدها يجي طالع فوالا. وهذا اللي راكم تشوفوا فيه بالفيولي هو التيسو ياك، هو الكتان تاعنا اللي راهو يمشي. دونك الخيط الفوقاني والخيط التحتاني. كي فهمتوا لا ماشين كيفاه حتى تمشي رايحه نحي لكم لا كانيت. دونك لا كانيت كيفاه نحيوها راكم تشوفوا هذا، راكم تشوفوا هذا اللوفي هذا تجبدوه اب وتجبدوا لا كانيت تاعكم. راكم تشوفوا الخيط هاو داخل فوالا. دونك هاي وراهي اون كانيت اكوا سا ريسومبل. هذه هي فوالا. دونك هذا لو بواتيي تاع لا كانيت كما راكم تشوفوا جبت منه لا كانيت. دونك اول حاجه رايحين تتعلموا كيفاه حتى نديروا الخيط في لا كانيت تاعنا هذه. دونك اول حاجه يعني باش نديروا البوبيناج تاع لا كانيت تاعنا نحتاجو خيط ولا كانيت. دونك اش رايحه ندير انا رايحه نحكم دونك الخيط هذايا نلويه 2 مرات ولا 3
على لاكانيت تاعي. فوالا ومن بعد واش ندير؟ دونك من بعد راح نحط الخيط تاعي، درك نوريلكم. دونك راح نحط الخيط تاعي يعني في بلاصتو. نورمالمون عندي هنايا نورمالمون سيتي هنايا اللي كان عندي وين نحط الخيط، ودر لي هذاك العود هذاك اللي هنا. دونك وريت لكم لا ديرنيير فوا درت اون سوليوشن دو ريشانج. دونك حطيت حبه سما حطبه صغيره هنايا، وتحطوا الخيط تاعكم هنا. ومن بعد واش ديروا؟ دونك عندكم لازم الزوم تاعي يعود مليح. فوالا دونك انا راكم تشوفوا وين عند جوزتو الخيط هكذا ودورته. نورمالمون كل ماشينه عندها هاد لا بياس هذه، مرات تصيبوها هنايا مرات هنايا، المهم عندها التدواره هذه تدخلوا تدوروا وتجو هنايا. دونك كي نجو هنايا واش يصرى؟ دونك واش قلت لكم كي تجو هنا واش يصرى؟ عندكم لاكانيت تاعكم يا اخي دورت عليها الخيط، نحطها هنايا في هذه. دونك ومن بعدك نطبعها اب. كي تطبعوها تولوا كي تمشوا لا ماشين تاعكم تولي هذه الدور. داكوغ. دونك واش لازم تعرفوا بلي دائما لاكانيت تدور في اتجاه عقارب الساعه هكا، تسمى لازم الخيط كي تدوروه لازم يعود في هذه الجهه هذه، فهمتوا؟ من الفوق. فوالا دونك تري بيان. دونك دركا واش ندير؟ رايحه نمشي لا ماشين تاعي هذه تحطوها تحت رجلكم. انايا بون دركا راني واقفه. دونك واش ديروا؟ تعبزوا فوقها برجلكم. فوالا وكي تعبزوا فوقها واش يصرى؟ هذه تبدا تدور. فوالا اب انا خلاص لي الخيط جو سي با بالك كنت ملوياتو مي بون هي نورمالمون الخيط يتم يدور فيها. نورمالمون تحبس وحدها كي تتعمر باسكو هذا كي تعمر يبلوكيها خلاص. مي انايا بون راكم شفتوا بلي خلاص الخيط ليه و اون بليس دو سا انا جينيرالمون كي نشوفها تعمرت نحيها. دونك باش تنحيوها اب رجعوها لا بوزيسيون تاعها الاولى اب وتجبدوا. فوالا نورمالمون لا كانت في هذه ترو هنايا راكم تشوفوا فيهم هاد لي ترو هذونا. نورمالمون تدخلوا الخيط من هاد لو ترو هذا، تبلاصوا لا كانت تاعكم كيما وريت لكم، طبعوها تشدوا الخيط وديماروا لا كانت تولي تدور، من بعد تلقوه يولي يلصق وحده. مي انا كوم جو بونس كاع الخياطات هكا دائما ندير خيط فوق خيط اشك فوا يخلص لين نولي ندير واحد اخر فوقه. سكيفي كو هاد لو ترو هدايا جينيرالمون نعود ما نقدرش ندخل فيه الخيط هنايا. دونك كيما شفتوا انا نروليه هكا من بعد نحطها الدور تاعنا بجيه. دركا من بعد نوريلكم كيفاه ديروا لونفيلاج تاع لا كانيت في البواتيي وكيفاه تخرجوا الخيط. دركا رايحين نديروا لونفيلاج تاع الفيل سوبيريور، هذا الخيط الفوقاني كيفاش حتى نجوزوه ونفهمكم بعض الاشياء يعني اللي تخص الخيط الفوقاني. دونك اول حاجه لازم تعرفوها هي انه كاين هنايا هذا يسموه لو فولون. هذا لو فولون هذا كي تحركوه راكم تشوفوا تهبطوا وتطلعوا الابره نتاعكم. دونك قدام لا ديروا لونفيلاج، قدام لا تبداو ديروا الخيط تاعكم تجوزوه، مهم جدا انها الابره تاعكم تعود في اعلى مكان ممكن. شتو هكا هي هابطه الماكسيموم تاعها اب ها هو راهو كي تعود طالعه على اعلى مكان ممكن. باسكو كي تطلعوا كومبليتمون الابره نتاعكم راح يبان لكم هذا. كاين دي ماشين يخرج فيهم كيما انا لا ماشين تاعي هنا يخرج فيها، كاين دي ماشين وين يقعد الداخل مي قريب بزاف من هاد لا سورفاس هذيا. دونك واش قلت لكم؟ خلاص طلعتوا الابره تاعكم ماكسيموم، رايحين نجبدوا الخيط نتاعنا. فوالا دونك كاع لي ماشين راكم تصيبوا فيهم رسمات. نوري لكم هاد الرسمات نتاوعي وين يورولك يعني منين لازم يجوز الخيط 1 2 3. دونك لا ماشين تاعي كيفاه حتى تمشي. فوالا دونك يورولك لازم تجوزوا اول حاجه منها تدوروها هنايا ومن بعد تجوزوا هنا راكم تشوفوا هكا. دونك هاد الجوزه الاولى
كي تجوزوها من هاد الجهه هذه دونك هذه يسموها لي ديسك دو بريسيون. بعد نفهمكم هاد لي ديسك دو بريسيون باش يديروا. ان تو لي كا هاد الجهه هذه الاولى اللي تجوزوا منها هي اللي باش تريقل لا بريسيون تاع لا ماشين تاعنا. دونك كيما راكم تشوفوا دونك جوزتها التجوازه الاولى دونك منا ومن بعدها نولوا ندورو نطلعوا الفوق. هاكم تشوفوا ها شوفوا شراهم يكتبوا لكم. دونك هذيك سيتي لا بروميير تجوزه من فوقها. ها شوفوا الاولى منا ومن بعدها دونك جزنا منا الزوجه رايحين ندورو. دونك رايحين ندوروا الخيط نتاعنا نطلعوا حتى لفوقها فوالا ومن بعد نجوزوه على هذه فوالا ومن بعدها نهبطوا حتى لتحت. دونك شكون نقول لكم الجوازه الاولى جوزوا على لي ديسك دو بريسيون باش الشده تاع الخيط تعود سوا. التجوازه الزوجه رايحين نجوزوا على هذا اللي هو اللي يطلع الابره ويهبط فوالا. والتجوازه الثالثه هاو الخيط تاعنا طبي هاو راهو واش نديرو. دونك رايحين نتحكموه بزوج صبعين وتجوزوه في الكروشي هذا فوالا اي فوالا. بعدا يبقى لكم جوست تدخلوا الخيط تاعكم في الابره. بون اني هكا مانيش نشوف مليح راني من بعيد دونك لازم تقطعوا الخيط تاعكم مليح. لكن حسيتوه بلي ماهوش واقف تقدروا يعني كيف نقول لكم تبلوه شويه يعني بفمكم ومن بعدك تدخلوه هنايا اب اي فوالا ودخلوه فوالا. دونك تاكدوا برك هكا بلي راهو بيان واقف ما يعودش داير لكم اي سي بون. كملتوا الاخر لونفيلاج تاع الفيل سوبيريور جينيال. l'enfilage تاع لو فيل انفيريور يعني الخيط تاع تحت كيفاه حتى نديروا له l'enfilage تاعو. دونك كيفاه نديروا l'enfilage تاع الفيل انفيريور قلنا باش نديروا l'enfilage تاع الفيل انفيريور تاع لا كانيت. دونك رايحين ندخلوا لا كانيت تاعنا في البواتيي اب وباش تعود دونك شاكم تشوفوا راني حاكمه الخيط بيدي هذا. دونك تدخلوا لا كانيت تاعكم هنايا تجبدوا الخيط تاعكم حتى تلحقوا. راكم تشوفوا هنايا استناو ندير لكم الزوم فوالا. راكم تشوفوا هنايا كاينه واحد لونكوش هكاك شغل دخله. هذيك الدخله اللي لازم تدخل فيها الخيط تاع لا كانيت. راكم تشوفوا ها فوالا وتجبدوه مليح راح يجوز اب هنايا تري بيان. دونك سي بون لا كانيت تاعنا هاو الخيط تاعنا دخل هنايا داكوغ. دونك سمحوا لي على الزوم بنات باسكو راني نفيلمي جوست بالتليفون تاعي. دونك شراحين نديرو. دونك راكم تشوفوا هاد الكانيت هي داخل نحكمها انايا منا باش ما تطيحليش وبزوج صبعين الاخرين راني حاكمه هاد اللوفيي هذا. دونك واش راكم تشوفوا ندير لكم زوم اب فوالا. دونك رايحه ندخلو اسنا. دونك قلت لكم رايحه ندخل لا كانيت تاعي فوالا. كم سمعتوا الطق شغل هاد اللوفيي هذا تعودوا حاكمينه ومن بعدك هاد اليد هدايا هاد البتي لوفيي هذا لازم يدخل لهنا حتى تسمعوا الطق حتى يعود بلوكي هكا. راكم تشوفوا فيه فوالا هكذا راهو بلوكي فهمتوا فوالا. دونك دركا راكم تشوفوا بلي الخيط هدايا هاو خارج منا كيفاه حتى يطلع لهنا. لازم يطلع هذا الخيط هذا يطلع منا حتى لهنا. دونك فرايحين نجبدوه دركا نوريلكم كيفاه تجبدوه. وريت لكم تو تالور هذاك الفولون هذاك تاع لا فواتور الفولون تاع لا ماشين هذا فوالا وريته لكم قبيله. هذا اللي كي تدوروه فوالا تطلع وتهبط ليغوي. دونك هذاك واش راح نديروا له فوالا. دونك اب تحكموا خيط هذا اللي في اليبره تحكموه بيدكم وتدوروا الفولون ليكم شغل راكم تدوروا فيه جهتكم نتوما فوالا. دونك تدخل الابره تم تدوروا فيه فوالا
اي هاب سي ماجيك. شوفوا هو خرج الخيط تاع لا كانت تاعنا جينيال. اي دونك دركا واش ديروا، راح نوريكم دابور لوفي تاع الماشينه اللي راني رايحه نرفد به. دونك فوالا دركا نوريلكم وين جايه. تحكموا في زوج خيوط تاعكم، طلعوا لو بيي دو بيش وتجوزوا في زوج الخيط ديغيغ. اب سي بون سوبر. حبيت برك نوريكم اللوفي تاع لا ماشين تاعي. هاب وراهو هذا فوالا، ها وراهو، هاكم تشوفوا. هذا انا اللي يخليني نطلع البيي دو بيش نتاعي. كل ماشينه وين جاي جينيرالمون تصيبوه من اللور. فوالا هذا هو اللي يطلع البيي دو بيش. درتو لونفيلاج تاع الخيط الفوقاني، درتو لونفيلاج تاع الخيط التحتاني في زوج الخيوط تاعكم راهم ديغيغ بيي دو بيش. نغلقوا هذا، نعاودو نديرو لو بواتي تاعنا. هذا دائما في كاع لي ماشين جاي شويه ديفيسيل باش يدخل. فوالا دونك لا ماشين تاعنا راهي جاهزه باش تخيط. دركا راح نوريكم كيفاه تحطوا كيفاه تخيطوا يعني فوق القماش. انا راح نوريكم برقه بيضاء يعني باش تجيكم باش تجيني انا تانيك سهله. دونك واش راح نديروا، راح ترفدوا البيي دو بيش تاعكم. فوالا تحطوا الكتان تاعكم. فوالا ومن بعدك تحطوا تدخلوا ليغوي تاعكم تدخل الاولى هذه، ومن بعد تعفسوا فوق لا بيدال وتشوفوا كيفاه راهي تخيط لا ماشين. فوالا دونك عندكم واحد شغل سنان من تحت اللي يخلوا الكتان يعني يتوخر للوراء، والابره تاعكم كيما وريت لكم هذيك لانيماسيون تاع مقبله تدخل تجبد الخيط من لاكانيت. وهكا كيما راكم تشوفوا ها هي تخيط لنا لا ماشين تاعنا، دير لنا ان بوين ماشين. دونك تقدروا ديروا بوين ماشين كيما هكا، وتقدروا ديروا دوطخ تيب دو بوين. درك نوريهم لكم. دونك كاع لي ماشين فوالا كاع لي ماشين تصيبوا كاع لا ماجوريتي تاع لي ماشين تصيبوا فيهم بليزيور تيب دو بوين. دونك كيما راكم تشوفوا هادونا جينيرالمون سي دي بوين تاع البوتونيير باش ديروا بهم هذيك اللي تدخل فيها تاع لي بوطون. هادو هما لي بوين ماشين اللي تصيبوه خط هكذايا متقطع هو بوين ماشين. دونك كيما راكم تشوفوا لا ماشين انا تاعي تقدر تخيط سور لو كوتي منا، تقدر تخيط في الوسط. دونك وهذايا يعني عندي 3 تيب دو بوين. عندي دي بوين صغار كامل فوالا اللي تقدر تخيط اغوش ولا تخيط في الوسط، وعندي ان بوين موين اللي هو متوسط و ان بوين كبير. دونك وكاين بوين زيغزاغ. دونك هذونا البوين زيغزاغ جينيرالمون ديروا به شغل انسورجي باش الكتان يعني ما يسمسر لكم. شتو الكتان كي تخيطوه يعني يسمسر، ما ديرولوش لو بوين زيغزاغ. دونك هاد الحوايج كاع ندير لكم في اون اوتر فيديو ان شاء الله نفهمكم فيها كيفاه. واش كاين هادونا لي بوين ما نكذبش عليكم مانيش هما الفان يوتيليزيهم، مي جو بونس كاينين بزاف اللي يديروا بهم لي زورلي. فوالا وهذونا شغل بريسك دي بوين تاع طرز فيت جامي نستعملهم انايا ميكش من نهار نجربهم معاكم. دونك راح نوري لكم جوست كيما انا في لا ماشين تاعي كيفاه حتى نبدل لو تيب دو بوين. دونك كيما راكم تشوفوا هنايا عندي انايا ان افيشاج وعندي ان فولون هنايا اللي نقدر ندورو. دونك كيما راكم تشوفوا كل بوين عنده نيميرو. مثلا لا حبيت نخير نيميرو زيغزاغ هذايا 10 رايحه نخير 10 هنايا. فوالا اب هاني خيرت 10 وكيما راكم تشوفوا دركا لا ماشين تاعي فوالا خيطت ان بوين زيغزاغ كيما راكم تشوفوا فيه. فوالا حبيت نوريها لكم مي سي با لا ديرنيير فوا نوريها لكم. هذا باش تريقلوا به لا طونسيون تاع الخيط، ستادير تخيروا اسكو الخيط تاعكم راح يجبد بزاف الخيط تاع لا كانيت ولا يعود مطلق. دونك هذا الشيء هذا من بعد ندير لكم اون فيديو راح نفهمكم كيفاه تريقلوا لا طونسيون تاع
تاع لا ماشين تاعكم. جينيرالمون لا طونسيون تعود بين 4 و 5 اون فيت، انا دائما نديرها في 5 يعني متوسطه. مي لا بروشين فيديو ان شاء الله ماشي هذه الجايه بيان سور باسكو لاشين تاعي ما نقدرش ندير فيها غير الخياطه. قريبا ان شاء الله نولي ندير لكم كيما قلت لكم فيديو نوري لكم فيه اسمهم لاتونسيون كيفاه تريكلوها، نوري لكم فيها تاني كيفاه اون سيكوريز الخياطه، كيفاه اون سيكوريز ستادير كيفاه الخياطه ما تقطع لكمش في الديبي وفي لافان. هذا شغل يخلي الخياطه ترجع للوراء، دونك تمشوا تعاودوا ترجعوا. المهم ديروا واحد البوان داغي من بعد نفهمكم وشنو هو البوان داغي وكيفاه ديروه. ونفهمكم كيفاه تخيطوا يعني زوج قماشات، كيفاه تخيطوهم، كيفاه ديروا لهم هذاك لو بوين هذايا تاع شغل سورجي ولا البوين زيغزاغ باش ما يسمصر لكمش كتان. نوري لكم تاني كيفاه تخيطوا زاويه قائمه، كيفاه تدوروا ايتترا. نوري لكم بزاف لي زاستيوس تاع الخياطه. انتظروني في حلقة قادمة. الحلقة الجاية ان شاء الله جو في باش ندير لكم موضوع اخر يخص جو في فوار اسكو ميناج ولا رونجمون ولا المهم. جيسبر لا فيديو هذه تعود عجبتكم، ولا عجبتكم بيان سور ديروا لي لايك وانتظروني في الحلقة القادمة. نبوسكم بوسة كبيرة ونقول لكم بلي نحبكم بزاف كم دابيتود. فوالا هذا ما كان. باي باي.